اي اسمع، هاك تفاحة ديها، هادي تفاحة ابن عمي. يوم فيس good يوتيوبر اوفيرا، مرحبا بكم في لعبه جديدة وحلقه جديدة وفيديو جديد. Scary Games like always، دائما Scary Games مع عمك راوف. لعبه اليوم Late Night Mop. اللعبة هذه بالك تكونوا شفتوها بالك ما شفتوهاش. لعبه تلعب بشخصية شغل تاع عامل نظافة. قست المايك كيما دائما، لازم نقيس المايك دائما. خلاص تلعب بشخصية شغل عامل نظافة، عامل نظافة هذا VIP، شغل ما على باليش انا يخدم sur commande. شغل تروح انت للديار تاع الناس وتيطوايهم برك، هذا مكان. و late night باينة بلي راح تلعب في الليل، تخدم في الليل. المهم ما طول لكم والو، تجيب حاجة تاكلها، البس كيتمان casque و let's get it. عليكم الساعة شوية دعم برك كيما مالفين. انه قناتي ماست شوية راحت، and the clock is ticking، tick tock tick tock tick tock، مش تاع تيك توك، مش الفاين. اسكت صاي، let's get it. رجعت على بالك play، let's get it. اخر مرة صاي، اسكت صاي. What? Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup? Good. I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you. Okay اسمع، لازمك تروح تنيطواي له الدار قبل الصباح، من الصباح جايين الضياف. Let's get it. يسلكني مريقل، يسلكني مليح. ايه الرب الظلمة هذه. سلاك سلاك خي مريقل. خلعني. هذا السلاح تاعي frottoir. Clean the stain in the floor. ولا يهبط راسه. شو ذيك؟ ولا يهبط راسه. خلعني. Pick up trash. Pick up. وذيك الدار تاعو كلها يا صاحبي، ذو عنده اوتيل مش دار. دوك لازم يسلكني مريقل على بالك. Press tab to check tasks. اها. دوك هذه واش لازمني؟ نقص، نقول لك sensitivity زايدة بزاف. Entrance، bathroom، living room. سما روح، هكا نروحو لل bathroom، نروحو بشوية وخلاص. رحنا في ال bathroom. Oui ما شو نخرا في الارض. ايش انا شوف صحيح، وهذه ما قدروش يديروها هما حتى انا. ايش نشوف؟ يا الرب. ازقيت والدوش كاين والو؟ دير تشوف bathroom done. سكرت الباب ما تقدرش. ازقيت و door is locked, required office key. Let's get it. يا صاحبي الفوضى هذه باين دار حفلة هذا على بالك. Hello، كش ملي راهو في الدار معايا لهنا ولا واش؟ كاين واحد الفوق على بالك 100%. بصح normal normal، كاين واحد الفوق. علاش معليش؟ يا صاحبي القرع ندب شوية هذا. وراحت ال poubelle، راهي ال poubelle. ال poubelle هذه شغل infinity تهز بركة. Let's get it. I'm doing the clean. I'm getting paid. كيما الاغنية تاع We going to red pill. ما كاينش موسيقى صاحبي خلاص، ما كاينش موسيقى على بالك. علاش ما سمعتو موسيقى؟ سمعني حطيتها انا. يا صاحبي دار حفلة صحابو، على بالك انا كون ندير حفلة في الدار اش كيجيو عندي صحابي اي نطوايو كلش، يغسلوا الماعن، نطوايو، يديروا كلش. تروحوا تخلي لي هكذا الحوايج ناكلوا شوية حاجة صاحبي كسني الشر. يا كتبنا الشر صاحبي. نشوف وهذا شيء، هذا هو ال hallway، هذا هو ال couloir، الكوليواري. اي الكوليواري حاجة القرعة. تبغيش تزبل العرام، تبغى تزبل وحده بركة. اي تبغى تزبل وحدك. Okay واحد قاعد يطبطب على بالك او الفوق. والله صحابي بالك هايديروا لي شغل prank، شغل يتمعكسوا بيا وشغل يضحكوني، شغل نضحك ها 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 خلعتوني guys. I apologize، انا نضحك برك. فاهمني يا اخي، يديروها شغل صحاب، والله ما يديروش صحاب كيما هاك. اصحابي يديروا هكذا، عندي صحابي يديروها كيما هاك. I have no friends، انا على بالك I'm alone and I will die alone. تسمى دوكا ال hallway ça y est c'est bon c'est bon. ما تقوليش هذا المفتاح تاع ال office. Let's get it. وهذا الباب تاع واه؟ Oh my god, what is that? Oh my god, what is that? جي تعاوني. والله انا كي طابص هكا شغل تلقى تشوف مع البوندا. Say something. You look good ها. انا راح نقدم بصح ما ديري والو ها. قول والله. ها؟ I don't like the sound effects like that. تردت. علاه ولات الظلمة لهيه. دوكا ما نقدرش نكمل اللعبة على بالك. كي كنت قبيل نضحك ونقصر. دركا ما نقدرش. علاه الظلمة. ازرب ازرب على الخب. على الخب نقدر نسكر الباب. سكر الباب صاحبي. علاه يعني علاه. او صاحبي او يطبطب او منها او منها او منها او منها او في الكارو. او صاحبي. Scared the freak out of me. شتو كان قاعدة رخيص بن رخيصة. I like this. I like this. شتو كان مقعمز جهة البوبالة. علاه يعني علاه. علاه يعني او خربش الورقة. Bedroom key. قلبي. ما تقدرش دير pause عاد. يعني قد على échap والو. كانش pause في هذه اللعبة. هكا دير pause بال tab. قلبي. على master bedroom زوج خطرات. I like this. كان قاعد هنا التريكة على بالك. يعني داخل ما تخلعنيش ها. هاي تفاحة خضراء ناكلها. That bill was flying. That bill was flying. شفتو كيف كان يفره؟ اي بلاصة هنا شوف تاع jump scare بعد على بالك. تاع تحت المطرح بعد. تاع تحت المطرح ال jump scare تاع تحت المطرح. Pause. ما تخاف ما والو كي يجيك شغل ما تحكمهاش لداخل باك شغل خرجها برك. راك فاهم؟ راك فاهم؟ يعني باك نوجد في روحي. انا على بالي باللي دوك ما يصرى دوك تشوف باينة باينة هذه. اصبر اصبر كدير cleaning برك cleaning برك اصاحبي frottoir تاعك كذا مريقد على بالك يمسح كلش. ما تحتاجني مصلحة منه مصلحة منه frottoir كلش بعد راك فاهم؟ لا باس frottoir شيخ بعد. frottoir شيخ. شفت هذيك الكانيطه اللي فوق الواحد؟ شفت الكانيطه اصبر دير شو pause. شفت الكانيطه اللي فوق المطرح؟ 100% اني على بالي على بالي بالحوايج هذو انا. شوفها شوفها. Heck no. Heck no. Heck no. هيك بصح اسمعها. تاني ما دقيقة تشوف، تا الدار قد سخط. دير شوف pause. دير شوف pause. دار تا واحد مليونير، تلفزيون ما عندوش، عنده تلفزيون تاع بكري. ايام هذاك. اي صاحبي شوية. شري روح في بلازما صاحبي قد سخط. وديرو هنا بعد، اصبرني خايف نخش لهيه. التلفزيون ديرو هنا بعد ها، هنا بعد ها، بعد كي ترقد تا المدامة تقول تفرجوا Netflix and chill. يا الرب. انا go home صاي خلصت ما نسلكش. تردز قال لك ارجع لدارك روح تروح. شتي يدو، يعني شتها يدو او تحت المطرحه. راح نطكش نجري، نقدر نجري؟ ما تقدرش تجري او تحت المطرح. راح نجري بركة. اي اي اسمع، هاك تفاحة اديها، ادي تفاحة، ادي تفاحة، ادي تفاحة برك، ادي تفاحة، ما دير لي والو. راني مروح، راني مروح. على investigate ال noise، على investigate ال noise. خي كنت مروح، اللمبة تحرقت، شو راح ندير لها انا؟ دات لي قشعريره، على بالك كي دار هكذا كيدور الكاميرا هاك. نقص بالك ما كاينه jump scare ثم، على بالك 100% قلت دوك ندور يخلعني. انا investigate ال noise، انا مروح، يا روحت. Hey, thank you so much for cleaning the house. I really appreciate it. Although you did break a very special and very expensive antique and left all the pieces for me to clean, so I'll be deducting that from your payment. So yeah, thanks for that. يو شفتو واش قال لي؟ بالك فيها multiple endings. قال لي شغل كسرت لومبا، حاجة شغل غالية مش لومبا، كش حاجة تكسرت وخليت لي الدقداق في الارض باه نهزو انا. قال لي دوك نحيها لك شغل من السلاك. Go back go back go back. تسمى لازمك تعاود ترجع تشوف ال noise. نعاود نتلاقاو في النهاية بعد ما نعاود نطواي الدار هذه من دارها وجديد، ونلعبوها شغل stupid، ونروحوا نشوفوا هذا ال noise هذا اللي دار ترك تكسر ترك ترك. Okay نظف الدم، شغل حاجة ما صرات. بالك يبيتوا شغل هذا كانتيفور كانتيفور تاع الفيرازي. Okay go home. هاي يدو Satan hand هذيك، على بالك يدو بيضاء فيها الظفار. Let's get it. Okay دوك تشوف ال jump scare وتقول لي تعرف على قبيلة good ending ولا مش good ending. نقول good ending، روح تروح لداركم ما تلعبهاش تعرف، روح لداركم صاحبي. دوك يتكسر ونروح نشوفو واش كاين. تردت دوك الدور كيما stupid، واحد stupid. روح شوف ال noise عولها الظلمة بصح بيثوق بركة بيثوق. واش كاين؟ بيثوق عمي. قلبي شغل خرج، عاو خرج من فمي. قلت لك بيثوق ولا ما قلتلكش؟ Very dead. It might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house. I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it. Anyways, I hope you're good and healthy and alive. I'm dead. Okay, bye. I'm dead. اسمع دوكا قال لي شغلني ما تروحش للدار، راني جاي شغل خرجت واحد ال demon هكذا، واحد الشيطان ولا في الدار ما كان له تروح. سما ويو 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 اصبرتو نعاود نجرب هاد الحاجة هكا برك ونتلاقاو. دوك تشوف كيفاش ندير. شوفها شوف طلعت تصلح ولا ما تصلحش. هل تكزيستي؟ جاتني واحد الفكرة هكا. عاود شوف، ادخل تشوف ال game، ادخل تشوف ال game، اصبر تشوف، شوف مع من تدخل عاود اخرج. ما تقدرش، اصبر شوف اصبر، بالك لازم تفوت هذه برك، بالك لازم تفوت. Okay رحت تروح، تقدر ولا ما تقدرش؟ No ما تقدرش، اخرج فوقنا، اخرج اخرج فوقنا. صاي صاي بزاف. Good game. Short and sweet، short and sweet. شو هذه extra؟ ايه كاين 3 endings. كاين job well done و very dead. مازالت هذه nope، وذي nope هذيك فين تجيبها؟ ايه نقول لك هذه اللي كنت نهضر مخ مش مخ انا. دوك تشوف كيفاه، دوك تشت مع من يخرج لك بيطلع عليك هكذا، روح تروح direct. والله لازم مفتاح برك. الصوت هذاك. انا مروح، اصبر تشوف، على بالي jump scare هنا في الدور هذه بعد. شوفها شوفها، واحد. قلت لك انا ما قلتلكش. I got this. Nope. Well, glad to know I could count on you to get the job done. Oh, wait, you didn't. You made me look like a fool. Thanks a lot. Oh, and also, you're fired. بيت دي دراهمك وروح. You have a monster في الدار تاعكم. جبتها انا ما جبتهاش انا، مخ مانيش مخ انا. I'm a gamer bro. I know this stuff. شغل فهمتها بعد من النهار الاول سيقنا كلش وروحنا، قال لك well done. النهار الثاني investigate the noise، موت، ومن بعد كي يخرج لك روح تروح. سما I got this. سما دوكا جبنا الاخر 3 endings. Let's get it. شو هذه؟ هذا sheets بركه. Let's get it baby. Good game. Late night mob. Thank you ليكزيان. Very good game. Short and sweet. نشوفكم المره الجايه ان شاء الله في فيديو جديد. بالك نخلصوا هنا ولا نزيدو game. لا لا ما كان، خلي بزاف، خلي تجي فيديو شغل شورت، بالك طويل ما عرف. خلاص that's what she said. The longer the better. No. It's the coffee. المره الجايه ان شاء الله نشوفكم في حلقه جديده، بالك لعبه جديده، وبالك راح نبداو بالك سلسله تختيم تاع لعبه مش تاع رعبه، مش تاع رعب خلاص، الرعب هكذا وهي هكذا، لعبه تاع بكري ومليحه والناس كلش تشتيها. Chill. Spitting all over the place. راك فاهم. المره الجايه ان شاء الله thank you for watching. كان معكم عمكم رؤوف best gamer. شويه دعم، like، comment، share. المره الجايه ان شاء الله. Peace. تهلاو في ارواحكم. Cryptic.